هتاكل ايه؟ أكلة مشهورة، نعم، بالفن. معجونة؟ ازاي؟ هتعرف هنا مع كل فزورة مطبوخة بأفلام وأغاني وكمان مسلسلات في فوازير. أكلة مفنونة. يا مساء الفل والروقان، معاكم مونيكا ميشيل جاية لكم ومعايا حل طبق امبارح، والحل هو مسلسل الكرتون سلطة بلدي. والآن هنعرف فزورة النهاردة وهنكشف الطبق اللي جواه أكلة مفنونة. حبات بيضة تدخل البق تغير الميزان، كانت دواء وبقت عادة من زمان، لما تغيب هتفضح أي طعم. عمل جمع الشناوي وعبد المنعم بس قديم، معاهم الحريري في حكاية ضحك وحب سليم. هما كلمتين لو ربطت الحلاوة باللقب هتوصل لاسمه من غير تعب. وحالا هنسيب الفزورة المفنونة وهنعرف عن أكلتنا معلومة. وزي ما تعودنا هنرجع للعصور الوسطى. ما تستغربش لما تشوف حاجة انت بتشتريها وتاكلها عادي انك فجأة ما تلاقيهاش، ولو لقيتها هتكون غالية جدا، وكمان بتوصل في بعض الأحيان إنها تبقى أغلى من الذهب. فكانوا الأغنياء بس هم اللي بيعرفوا يجيبوها، وكمان مش بتشتريها من المحل، لا، انت لازم تروح الصيدلية تشتريها، لأنها كانت بتتعامل معاملة الدواء، وأوقات يعني كده بتتعامل معاملة التوابل. لو رجعنا أكتر بالزمن لورا لوقت المصريين القدماء واليونانيين، وانت ماشي لو ايدك اتجرحت هيعالجولك الجرح بيه أو بالعسل، لأنه بيساعد على التئام الجروح وبيهدي الالتهابات ويقلل البكتيريا. ها يا ترى وصلت لحل الفزورة؟ طيب خمنت ايه هي الأكلة؟ اكتب تحت في الكومنتس. ودلوقتي شبعنا خلاص وهنشيل طبق النهاردة. كنت معاكم مونيكا ميشيل على مونيكروفون، وأول لما تدق 7:30 بكرة استناني جاية ومعايا الحل، وكمان هنلعب سوا بفزورة جديدة من فوازير أكلة مفنونة بالفن معجونة. حلتها؟ طب استنى هتتسلى، لسه كتير فوازير. أكلة مفنونة.